وعلى آله وصحبه ومن والاه أحاديث في شهر شعبان بشعبان ور زوريا يالو حديثوች ሲሆን ክፍል 1 የመጀመሪያውን ሐዲስ ነው የምንመለከተው عن عائشة رضي الله عنها قالت كعائشة እንደተዘገበው ሰላቸውን እንዳህላቸውና አሉ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم رسول عليه الصلاة والسلام يصوم ነበር حتى نقول لا يفطر አይበሉም እስክንል ድረስ ይላሉ ويفطر يبلو نبر حتى نقول لا يصوم أي صوم بلن اسكن قم الدرس يبلو نبر الان فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله ملك تنيان أي تشاتشو علاكم استكمل صيام شهر يا عند مور صوم ملتو صومو إلا رمضان بستكر الان عائشة وما رأيت أكثر صياما منه في شعبان بشعبان عندما يو بزار بوسيسوم أيشالاو كم ميلالو رواه البخاري ومسلم إمام البخاري نا مسلم يزجبوا الزجبانو يجرى للسويش النابزانو يا رسول صلى الله عليه وسلم سنانو وصلى الله وسلم على نبينا محمد